وأستكمل مع حضراتكم نص البيان بعد هذه المكالمة الهاتفية، حيث ينضم إلي سيادة سفير عفيفي عبد الوهاب سفير مصر في المملكة العربية السعودية. سيادة سفير أهلا بحضرتك. نعم سيادة سفير. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. الصوت كان بيتقطع بس معلش. سيادة سفير اهلا بحضرتك. سيادة سفير دعني اسالك، لانه المملكة العربية السعودية حينما تصدر مثل هذا البيان وحثت مصر ايضا تحديدا على دعم السعودية في هذه الخطوة، وربما الدول الخليجية تعيد السفراء مع قطر، وبالتالي إذا هناك شكل من أشكال الاختلاف السياسي في المرحلة المقبلة، فما هو موقف مصر الرسمي من هذا؟ أولا يعني موقف مصر دائما وأبدا أنها تفتح ذراعيها لأشقائها من الدول العربية لتحقيق التضامن العربي، خاصة في هذه المرحلة التي تواجه فيها الأمة العربية العديد من التحديات التي نعلمها جميعا. ومن يتقدم تجاه مصر بخطوة إيجابية لتحقيق المصلحة المشتركة، فمصر على استعداد أن تواجه هذه الخطوة الإيجابية بخطوة مماثلة تماما. وبالتالي نحن مع أي جهد يبذل سواء من هنا أو هناك لتحقيق اللحمة العربية والتضامن العربي في هذه المرحلة التاريخية التي تتسم بمدى الدقة والحساسية. نعم، لكن سيد سفير أعتقد أن مصر لديها مطالب محددة من قطر. أولا يعني الخطاب التحريضي أو خطاب الكراهية يجب أن يتوقف، مساندة الأعضاء في الجماعة الإرهابية جماعة الإخوان التي صدر حكم في مصر باعتبارها جماعة إرهابية، وبالتالي عدم إيواء هذه العناصر وتسليمهم لمصر إذا كانوا متورطين في قضية جنائية. أعتقد أن هناك يعني خطوات يجب أن تتم أيضا. هل سوف يتم التباحث والنقاش حولها مع قطر أم ماذا يا فندم؟ طبعا أنا كما ذكرت أستاذ محمد في بداية حديثي أن من يتقدم تجاه مصر بخطوة إيجابية فمصر ترحب بذلك تماما طبعا. وكافة المطالب التي تفضلت وذكرتها هي فعلا هذه مطالب محددة وواضحة تماما، وبالتالي لن تتحرك مصر إلا إذا كان هناك تحركا في الاتجاه الصحيح والمطلوب، ويعني الاستجابة لهذه المطالب المصرية الواضحة والمحددة تماما. فبالتالي نحن ننتظر أن يعني تبدأ هذه الخطوة الإيجابية من الطرف الآخر. طب وهناك أعتقد ضمانة سعودية، يعني تدخل الملك السعودي خادم الحرمين بنفسه، أعتقد أنه نوع من الضمانة. يعني حينما نحن نقدر ونثمن عاليا تحركات خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز أطال الله في عمره في توجهه نحو يعني المزيد من التضامن العربي والوقوف بجانب مصر ومساندة مصر، وبالتالي نحن نقدر هذا تماما. ومصر تفتح ذراعيها لأشقائها العرب في إطار هذه الدعوة المباركة من خادم الحرمين الشريفين لتحقيق اللحمة العربية والتضامن العربي، ولكن ننتظر من الجانب الآخر أن يعني يتخذ خطوات فعلية على أرض الواقع وخطوات إيجابية في الاتجاه الصحيح والمطلوب من جانب مصر. مفهوم، وأشكر حضرتك شكرا جزيلا على وجودك معنا. سفير عفيفي عبد الوهاب سفير مصر لدى المملكة العربية السعودية.